Fun. احنا اليوم رايحين ل Fun Haven. هذا الياس وهذا انا وهذا اياد. يلا بنرجع لكم لما نوصل. Bye. الان عدنا وصلنا، شوفوا المكان. Wow. Okay يلا. شوفوا يبيعوا حلويات. هذا كله ب 20 ticket، هذا كله ب 50 ticket، هذا كله، احنا معانا هذول بالبيت 80 ticket. هذا كله، وهذا بس ال 150، وهذا كله 200. Wow، شوفوا هاي الالعاب الحلوة، بس هاي الحلويات تقدر تاخذها مرة حلو. Wow، انا اشتي اجرب واحدة من هذولا، انا اشتي اجربها. يلا ماما بابا اشتي اجرب هاي. Okay يلا بنجربها. يلا بجيب لكم دورة حول المكان كله. Wow، شفت هاي الالعاب اماكن كثيرة. لو انا بحصل على هاي، هاي مرة cute، كلهم مرة cute. هنا كمان في لعبة حلوة. Wow، هنا مكان basketball، وهنا كذا dancing. انا قد جيت هنا اتوقع، كذا تعملوا dance up كذا، بعدها كذا، شوفوا مرة حلو. هنا كمان في gun game، اثنين ناس ويروحوا كذا يعملوا كذا. وهنا في دبابيب. Wow، مرة cute. بس الآن بروح عند ماما وبابا عشان أحصل على ال ticket. بس أول شيء أشوف هاي، هاي تدوروها مرة قوي وتشوفوا إيش تفوزوا. تقدروا تفوزوا coins كثير. مرة حلو. Roll the magic cube. Okay حلو. Wow، هاي اللعبة واحد اثنين، اثنين ناس كذا تلعبوا. لا أتوقع 1 2 3 4، 4. هنا كمان ألعاب مرة cute. Wow. Okay أنا الآن بجرب هاي. Okay فيلا ننتظر ماما وبابا عشان يخلصوا لعبة الياس، وبعدها دوري. يلا يلا، ينفع تخلوني ألعب هاي؟ هاي بس تاخذي هذا وتودينه هناك تعملي punch. تقدروا تفوزوا. شكلها مرة easy. تقدروا حتى تفوزوا desk light، بس أنا ما أتوقعش إني بجرب، إنه هاي مرة easy. First I'll go, I'll go first. Okay, let's take it, take it. Okay. كويس. يلا يلا نشوف. أوه. ما فزت شيء. أقدر أجرب هاي؟ أقدر أفوز واحدة من هذول، بس ما بجربهاش. Wow, I didn't win. وهذا شكله مرة حلو، بس ما أعرفش كيف نلعبه فما بعملوش. هذا نفسه، فمش فاهمة هذا، مش فاهمة. أنا بروح أدور ال roller coaster لأنه اليوم Tuesday، وال Tuesday وال Saturday تكون مفتوحة. Okay؟ سيارات، ألعابهم مرة حلوة كثير. Wow، هنا حلويات، هنا دبابيب. أنا اشتي أجرب هاي، هاي شكلها حلوة، وهاي كمان شكلها مرة easy. هذولا ما أتوقعش بفوز. هاي ما أتوقع قد فزت هنا مرة. كذا في هناك ألعاب، وهنا لعبة VR set، وهنا roller coaster. ما أتوقعش إنها مفتوحة، بس يمكن بروح أسأل بعدين. بس هنا سيارات كذا، ألعاب حلوة. هاي لعبة شكلها مرة حلوة، بس هذه كمان لعبة شكلها حلوة. هاي أتوقع كذا عشان الأطفال. أنا نفسي أجرب ال roller coaster مرة، إنها شكلها حلو. بحاول ما أصور لكم الناس. وهنا ألعاب الأطفال، كذا مكان كبير تلعبوا فيه. خلينا نشوف كم. Swipe now، الآن تعملوا swipe. First place! First place! Out of like so many. It is not second place. خلصت؟ Wow, five معاه. My turn. Quickly, yes. Yes. Wow, 50. Wow, 150. I did good! شوفوا، I have the highest. I have 1,750. Don't be scared! Come on, give me your gun. Five, four, three, two, one. احنا الآن Fun Haven بهذا المكان، فشوفوا تاخذوا كرات، خلوني آخذ. حطوا الكرات داخل هنا، بعدها تضغطوا ال button. Oh, why is it not working? Look. يلا يلا نطلع. You need to put وي وي. هاي تعملوا roll فوق، هاي شوفوا. Wow، تعمل. يلا يلا يلا. Okay, come here. Wow. Okay, let's go there. So you come through this. بعدها تطلعوا، بعدها يلا نطلع هنا. Wow، شوفوا. Wow، يلا نروح. Oh, slide. Wow, that's so much fun. So fun. Let's go down this slide. حبيت الايس كريم؟ حبيت الايس كريم؟ شوفوا هاي كيكة ايكيا، صراحة جميلة طعمها. ها إياد، حلو؟ Daddy, this, don't eat it all. حامل. طب كمل الايس كريم اول. First you wait. You wait for, you wait the animal come. طيب مو مشكلة. عجبك الايس كريم؟ Okay، كاسة اكل منه كمان. احنا الان في تعبان. الان ايش بيحصل لو اكلتوا؟ يا طبعا هنا في المطعم يبدأوا يجيبوا يا دا، look, it's here. يا دا. Okay، احنا حقيقة جينا هنا بس عشان نشربها. عطشانين. يا دا، look, it's here. ما كان حتى بابا يشرب ماء. اسمعوا هذا الأكل تبعهم صراحة جميل. هذا عندهم ثومية. كم تقيمي المطعم من 10؟ 9 out of 10. انه يحطوا هذا الشيء، ال raisins. هي ما تحب اللوز، بس أنا كمان يحطوا ال onions، اكلها اكلها اكلها، يخرب طعم الأكل. واحنا الان خلصنا الرحلة، ما هيش رحلة حقيقية بس خلصنا الفيديو، لكن كانت رحلة مرة fun وحبيناها ورحنا كثير أمكنة. هذا إلياس شكله نايم. Okay، وهذا إياد، إياد نايم. والآن خلصنا، bye. لا تنسوا تعملوا like، share، subscribe. Bye.